عربية لغتي وفصحى، والأمر لا يحتاج شرحا. عربية لغتي وفصحى، والأمر لا يحتاج شرحا. ألقت بها الأحكام ليلا، فإذا هي الأيام صبحا. الله خاطب. بسم الله الرحمن الرحيم. نقول دخل، هذه الكلمة هي كلمة اليوم. دخل نستخدمها المصدر. ماذا؟ دخل يدخل، من نصر ينصر، دخل يدخل دخولا، نعم، ومدخلا مصدره. صحيح، هو عكس خرج، ضده خرج، ضده خرج. نستخدم هذه الكلمة بالصلة وبغير صلة. عادة نستخدمه بالصلة في وبغير في. صحيح، بصلات كثيرة، مثلا في صلته، وبا صلته، وعلى صلته. نقول دخل في، ودخل على، ودخل ب. صحيح. وقبل أن نشرح هذه الصلات كلها وماذا تأتي وبأي معاني تأتي هذه الكلمة، لا بد أن تعرفوا أن دخل يدخل نستخدم بغير صلة إذا كانت الأشياء المدخولة، إذا كانت مرئية ملموسة. صحيح، إذا كانت الأشياء ملموسة مرئية فنقول دخل بغير صلة. مثلا هذه الغرفة نراها فنقول هو دخل الغرفة، لا نقول هو دخل في الغرفة. هذا خطأ. أو إذا رأيت الماء ودخلت في الماء تقول دخلت الماء، لا تقول دخلت في الماء. أما إذا كانت الأشياء غير مرئية، إذا كانت الأشياء غير مرئية فنقول دخل بصلة في. نقول مثلا هو دخل الهلاكة لا ينظر، ليس لها جسم. صحيح، ليس لها وجود، فنقول نستخدم بدخل يدخل نستخدم صلة في. إذن فنقول هو دخل في الهلاكة. أو نعم إسلام. طيب إسلام، هو دخل في الإسلام، لأن الإسلام ليس للإسلام جسم ولا جسد ولا هو مرئي. صحيح، ولا هو ملموس. إن هذا الشيء هو دماغي واعتقادي وخيالي. نعم، نسميها باللغة الإنجليزية abstract. فنستخدم بغير صلة، نقول هو دخل في الإسلام. ومثال كليهما قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. فادخلي في عبادي، فقال دخل يدخل في عباد، جمع عبد. صحيح، ولكن ليس هناك معنى عبادي، يعني فادخلي في الإسلام. فادخلي في الإسلام، فادخلي في عبادي. العباد نعم يرى، ولكن الإنسان لا يدخل في الإنسان. الإنسان لا يدخل إنسانا. صحيح، يعني في حالة العبادة. ادخل في حالة العباد، ادخل في حالة العباد، يعني إنهم دخلوا في الإسلام. فقال فادخلي في عبادي. فالعباد يعني حالة العباد، فالحالة غير مرئية والحالة غير ملموس ولا وجود لها. صحيح، إنها شيء اعتقادي وخيالي. وقال وادخلي جنتي، والجنة يعني موجود. كلما قال الله تبارك وتعالى الدخول الجنة قال بغير صلة في القرآن الكريم. كلما رأيتم بعد دخل هناك جنة، الله تبارك وتعالى لم يذكر هناك فيه، لأن الجنة موجود، له وجود، وهو ملموس وهو مرئي، سواء رأيت أم لا أو ما رأيته،
ولكن النبي صلى الله عليه وسلم رأى الجنة فنقول فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. نعم. ونستخدم هذه الكلمة بصلة باء أيضا. صحيح، بصلة باء. دخل باء معناه المعية والمصاحبة. عندما نقول دخل ب معناه المعية والمصاحبة. وفي بعض الأحيان في القرآن الكريم أنا به المجامعة والخلوة بالنسبة بالأزواج. واللاتي دخلتم بهن، واللاتي دخلتم بهن يعني جامعتم بهن، صاحبتم بهن. صحيح، يعني أنتم دخلتم في غرفة خاص لكم بهن. فقال دخل بي، وأيضا قال دخل على معناه لقي. أنا دخلت عليه يوم الجمعة، أنا ذهبت إلى السوق ودخلت عليه يوم الجمعة، يعني أنا قابلته يوم الجمعة. فدخل يدخل بغير صلة إذا كانت الأشياء المدخول بها الأشياء المدخولة إذا كانت مرئية ولها وجود فنقول دخل بغير صلة. هو دخل الغرفة، هو دخل البيت، هو دخل الماء. صحيح. ولكن نقول هو دخل الهلاكة، هو دخل في الهلاكة، هو دخل في الهلاكة، هو دخل في الإسلام. صحيح. هو دخل في المحادثة، هو دخل في المحادثة معنى الكلام. صحيح، مفهوم هذا. ونستخدم باء للمعية. هو دخل بي، أنا دخلت به، يعني أنا دخلت في شيء وكان معي فلان. صحيح. ودخل باء نستخدمها للمعية والمصاحبة، ونستخدم أيضا للمجامعة. صحيح. إذا ذهبنا في الخلوة مع أزواجنا نقول أنا دخلت بها. صحيح. وقال الله تبارك ودخلتم بهن كما قال. نستخدم هذه الكلمة من باب تفعيل فنقول دخل يدخل التدخيل. وتعرفون صفة باب تفعيل إنها توجد فيه التدريج، يوجد فيه التدريج، فنقول دخل يدخل التدخيل. ونستخدمها من باب مفاعلة إذن فنقول داخل يداخل مداخلة فنقول المداخلة. ونستخدم أيضا من باب إفعال إذن أدخل يدخل إدخال. إذا جعلت الفعل متعديا يعني دخل المعلم الصف وأدخل الطالب الجديد معه. صحيح. وأيضا نستخدمها من باب تفعل فنقول تدخل يتدخل التدخل. متى نقول هذا؟ يعني إذا تدخلنا في الأمور التي لا يليق بنا، الأمور لا تليق بنا إذا تدخلنا بها نقول تدخل يتدخل التدخل. وأيضا من تفاعل من باب تفاعل تداخل يتداخل التداخل نستخدم من باب تفاعل أيضا. فمن كم باب؟ من باب تفعيل، مفاعيل، من باب مفاعلة وإفعال وتفعل وتفاعل. استخدم الله تبارك وتعالى هذه الكلمة في كتابه الكريم أكثر من 125 موضعا، أكثر من 125 موضعا. لا ما أحصيتها بالضبط ولكنها أكثر من ذلك من هذا العدد. فاستخدم في معاني كثيرة منها الدخول نفسه. الدخول معنى دخول نفسه. مثلا قال ودخل المدينة على حين غفلة، ودخل المدينة دخل المدينة على حين غفلة. نعم. وقال في معنى الهجوم، استخدم في معنى هجوم في القرآن، في معنى هجوم. مثلا قال إن الملوك إذا دخلوا قرية، معنى إذا هجموا قرية. ومعنى هو أيضا فتح، إذا فتحوا قرية.
وقال الله تبارك وتعالى في المصاحبة والمجامعة استخدم فقال اللائي دخلتم بهن يعني جامعتم بهن وتخليتم بهن وذهبتم إلى غرفة النوم بهن. وأيضا استخدم في معنى حج والزيارة وقال ومن دخله كان آمنا. دخل ما؟ دخل الكعبة المشرفة فهو تدل على الزيارة. ومن دخله يعني زاره ومعناه حج أيضا. ومن حجه كان آمنا ومن زاره كان آمنا. وأيضا الخداع دھوکے کے بارے میں استخدم الله تبارك وتعالى في معنى الخديع. تتخذون أيمانكم دخلا يعني خديعة. تجعلون أيمانكم ووعدكم خديعة. تجعلون ماذا؟ تجعلون وعدكم وعهودكم وعقودكم خديعة. فقال دخلا. وأيضا في معنى المسألة هناك معاني كثيرة منها أنا أتيت بهذه المعنى. استخدم في معنى المسألة مثلا قال ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين في سورة نون في سورة قلم الله تعالى يقول ألا يدخلنها اليوم عليكم يعني ألا يسألنكم سائل سؤالا اليوم ألا يدخلن عليكم فدخل على صحيح يقابلكم ويسألكم صحيح. لا نستطيع استقصاء معاني كلمة دخل في القرآن الكريم إنها كثيرة ومعانيها كثيرة استخدم الله تبارك وتعالى فيها في القرآن الكريم. فلا بد أن تحفظوا دخل يدخل دخولا من نصر ينصر من مجرد نستخدمها صحيح ونستخدم وهذا هو ضد خرج صحيح. ولا بد أن تدركوا هذا الأمر دخل يدخل بغير صلة نستخدم إذا كانت الأشياء مرئية ملموسة لها وجود ونستخدم بصلة فيه إذا كانت الأشياء غير مرئية. إذا كانت الأشياء غير مرئية خياليا واعتقاديا إذا كانت الأشياء اعتقادية وخيالية صحيح ذهنية دماغية صحيح فنقول بفي. ونستخدم أيضا بصلة على وباء صحيح. دخلت عليه أنا دخلت عليه يعني قابلته ودخلت به معنى جامعة وصاحب صحيح. ونستخدمها من أبواب مزيد فيه من باب إفعال تفعيل مفاعلة تفاعل وتفعل صحيح مفهوم هذا. والله تبارك وتعالى استخدم في كتابه الكريم هذه الكلمة أكثر من 125 موضع واستخدم في معاني كثيرة كما شرحها المفسرون. لا بد أن تدركوها عندما تطالعوا القرآن الكريم. لا بد أن تروا الدخول في أي معاني هناك استخدمت. طيب السلام. إلهي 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 وخلاقي إلهي إلهي إلهي